قشق واه كاع مرقرقه. والله لا نطبب فيها هكا. ياك انت وولدك هذا. واه والله. سما المسؤولين كاع ماهوش يزوروكم والو؟ والو والله والو. سامحين فيكم؟ واه والله لا نبقى بنا في قارون، انا ما صدتش عليها وين ما كاع ما نقعد فيه. وين باغي تروحي زعما؟ ها كنت في حيه زينة نروح ليها ولا سكنه ولا حيه زينة. ها والله انا مقبنا هذاك يمرض لي شكون هي؟ وكاش ما عنده خلصه بعد مسكين؟ لا لا يا خلصه واه. ما تاكلهمش ما تاكلهمش ما تاكلهمش. مسكين. الله يحفظك. هيا ماما ربي معك. شوف هيا دي وجهي رسالتك لرئيس الجمهورية، وجهي له والله رئيس الجمهورية، قول ها الرئيس ها الرئيس هيا رانا مقابلة. حاولتي كي مغبونه ولا انا حاولتي؟ هيا انا مقابلة واه.